السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. موضوع فيديو اليوم هو تلفاز MGS 40 بوصة LOD به مشكل سأوصل به الكهرباء. لاحظوا إذن يظهر لوغو التلفاز ويختفي، يظهر مجددا. لاحظوا إضاءة الخلفية تبقى شغالة، الصوت كذلك، ولكن الصورة غير موجودة. إذا هذا هو مشكل التلفاز. الآن سأقوم بفتحه ونكتشف. تابعوا. هذا هو شكل التلفاز من الداخل، ولو لاحظتم في الأول عندما شغلت التلفاز ظهر اللوغو واختفى بشكل طبيعي، ولكن في المرة الثانية ظهر واختفى بشكل غير طبيعي، بحيث تنحى تدريجيا أو تنحى ببطء. وهذا يعطينا فكرة على أن المشكل قد يكون من الشاشة البانل أو التيكون. إذن أول شيء سأقوم به هو فحص التيكون، والتيكون كما تلاحظون جاء تحت هذه القطعة الحديدية، وهو مدموج مع الشاشة. أول شيء فعله هو فحص الجهد الرئيسي الذي يغذي التيكون، ويكون عادة 12 فولت. سأفحص هنا في هذا الفيوز. أوصل الكهرباء الآن، انتظر لحين أن يقلع التلفاز. إذن سأفحص الآن. لاحظوا 12 فولت هي ثابتة. من الجهة الأخرى أيضا 12 فولت جيدة. المرحلة الثانية سوف أقوم بفحص الجهد الذي يخرج هذا الاي سي. هذا فهو محول دي سي تو دي سي، هو المسؤول عن تغذية الشاشة. إذن سأفحص هنا. لاحظوا هنا فون، المفروض أن يكون جهد. لاحظوا لا يوجد هنا. لاحظوا 12 فولت داخلة إلى هذا الاي سي، ولكن لا يخرج. المفروض هنا أن يكون جهد، فهذا كما قلت هو المسؤول عن تغذية الشاشة. ولكن كما رأيتم أصدقائي في الأول كان يظهر اللوغو ويختفي. هذا بمعنى أن هذا الاي سي يخرج الجهد، يخرج جهود. إن كان العكس لن يظهر اللوغو، من الأساس لن يظهر شيء في الصورة. إذن سأعمل خطوة، سأبقي المالتيمتر هكذا في هذه النقطة. على هذا الشكل، وأوصل الآن الكهرباء. أطفئ التلفاز، أوصله من جديد بالكهرباء لنرى ما سيحدث. الآن لاحظوا ظهرت 31 فولت واختفت، ولهذا يظهر اللوغو ويختفي، أو تظهر الصورة وتختفي. أعيد مرة أخرى. لاحظوا أشغل الآن. رأيتم تظهر 31 فولت وتختفي. إذا نستنتج من هذا بأن موجود مشكل. سوف نحاول معرفته الآن. سوف أفحص جهد الكنترول، لأن هذا التيكون يحتوي بطبيعة الحال على كنترول، وهو يشتغل ب3.3 فولت. لنرى إن كانت موجودة. لاحظوا هنا موجود هذا إبروم، وتغذيته فهي يتغذى بنفس الخط أو نفس المصدر الذي يتغذى به الكنترول، وهو يكون 3.3 فولت. إذا لنرى هنا عبر هذا المكثف هذا الصغير. لاحظوا لا يوجد جهد، يوجد 900 ملي فولت، تقريبا 1 فولت. رأيتم؟ إذا بما أن جهد الكنترول غير موجود في هذه اللحظة، وللإشارة تكون مبدئيا يشتغل ب3.3 فولت كمذربورد التلفزيون، ككنترول التلفزيون. أول شيء يأخذ تغذية هو الكنترول، كذلك كنترول التيكون، فهو أول شيء يبدأ في الاشتغال، تصله 3.3 فولت. إن كانت 3.3 فولت غير موجودة، فبطبيعة الحال الجهود الأخرى تكون غير موجودة، لأن هذا الكنترول يتحكم في هذا المحول دي سي تو دي سي.
بحيث يعمل له اون و اوف. اذا بما ان الكنترول الان ليست به تغذية، فطبيعي الا نجد باقي الجهود. يوجد فقط 900 ملي فولت. اذا مصدر هاد 3.3 فولت التي تغذي الكنترول مصدرها من هاد هنا، من هاد الدائرة هنا، وهذا المحول هذا الاي سي محول دي سي تو دي سي، فهو المسؤول عن 3.3 فولت لتغذية الكنترول. لو دققنا هنا سوف نجد بأن مكتوبة 3.3 فولت، هي غير موجودة. رأيتم؟ يوجد نفس الجهد الذي قمنا الذي وجدنا في الإبروم. لاحظوا، سأعمل نفس العملية. سأفصل التلفاز عن الكهرباء، أضبط هذا المالتيمتر. سأفصل الآن التلفاز عن الكهرباء وأوصله مجددا لنرى إن كانت ستظهر 3.3 فولت. نضحي 1.3، ننتظر لحين أن يقلع التلفاز. هي 3.3 فولت واختفت. لاحظوا، رأيتم؟ إذا موجود هنا خلل. سأعيد مرة أخرى، أشغل مجددا. هي تظهر 3.3 فولت وتختفي. حالها كحال هاد الاي سي هنا. إذا حتى هاد الاي سي هذا يفصل. سوف أرى الآن إن بقيت 12 فولت داخلة إلى هذا الاي سي هنا في هذا المكتب. لاحظوا هنا موجود 12 فولت. إذا الاي سي داخل له 12 فولت، ولكن له الآن فاصل لا يخرج. سأتأكد من باقي الجهود الأخرى. مثلا لدينا هنا 1.15 فولت. المفروض هنا أن نجد 1.15 فولت. إذا نوصل هنا، أطفئ التلفاز أو أفصل الكهرباء، أشغل مجددا لنرى كم سيظهر لنا في المالتيمتر. ظهرت 1 فولت. ظهر 1 فولت. أعيد مرة أخرى لنرى. ظهر فقط 1 فولت، والمكتوب هنا 1.15 وأعطانا في المالتيمتر 1 فولت. إذا نستنتج من هذا بأن هذا الجهد غير طبيعي. هذا الجهد غير طبيعي ربما هو السبب، هو سبب فصل الفولتيات الأخرى أو الجهود الأخرى. لهذا السبب يفصل هذا الاي سي. وإن فصل هذا الاي سي لا يخرج 3.3 فولت كما قلت لتغذية الكنترول، فبطبيعة الحال هذا الاي سي حتى هو سيفصل، لأنه تأتي إشارة الأون من الكنترول. فهمتم؟ المهم، هذا 1.15 فولت هنا التي تظهر أنها ضعيفة بها خلل، فهي لتغذية المعالج البروسيسور، لأن هذا الاي سي هذا مدموج فيه الكنترول والبروسيسور. الكنترول هذا هو الإبروم الخاص به، به أكواد البرمجة، وهذا البروسيسور كما قلنا يشتغل ب1.15 فولت. إذا هذا 1.15 فولت بها مشكل. كما رأيتم في الأول يظهر اللوغو ويختفي. هذه النقطة أظن بأنكم استوعبتموها. ما سوف أقوم به الآن، سوف أحاول فحص هذه النقطة هنا ل 1.15 فولت، وأرى قيمة المقاومة هنا، أو سوف أفحص على وضع الجرس. أولا أطفئ التلفاز وأشغل المالتيمتر. إذا نضع هنا في هذه النقطة. يوجد قصر
وتقريبا فهو قصر كلي. لاحظوا، رأيتم؟ وهذا مشكل بطبيعة الحال، هذا مشكل. ورغم ذلك أصدقائي يظهر 1 فولت، يعني يظهر 1 فولت. رغم ذلك هذا يعطينا فكرة على أن تلك 1.15 فولت فهي ذات أمبير عالي نوعا ما. أشغل مجددا التلفاز. لاحظوا في المنطقة التي بها القصر، لاحظوا سوف يظهر 1 فولت. رأيتم؟ يعني لو كانت هذه 1.15 فولت المسؤول عنها، أعتقد بأنه هذا الملف هنا مسؤول عن 1.15 فولت. إذن هذا 1.15 فولت فهي عالية في الأمبير. لو لم تكن عالية في الأمبير لما ظهرت بسبب هذا القصر. لاحظوا. إذن سأفصل التلفاز الآن. إذن موجود هنا مشكل بالتأكيد. سوف نحاول البحث عن سبب هذا القصر، المسبب هذا القصر. لاحظوا هنا مكثفات لتنعيم 1.15 فولت. طبيعي حتى هما سوف يكون بهم قصر، يعني جرس. إذن سوف أقوم بخطوة. بما أن يظهر هنا جهد، ركزوا معي أصدقائي، بما أن يظهر هنا جهد أكيد بأن المكون الإلكتروني العامل للقصر سوف ترتفع حرارته. هذا لا محالة، لأن في الأصل هنا يوجد أمبير لا بأس به، ومن خلاله سوف نحدد المكون العامل القصر. إذن عندما نشغل التلفاز يعني تظهر الجهود لثواني وتفصل. يظهر هذا 1 فولت هنا ويفصل. إذن في تلك الثواني أو في تلك الثانية سوف ترتفع لا محالة سخونة المكون العامل للقصر. سوف أعمل خطوة. سوف أدهن القليل من الفلاكس هنا وأشغل، لأن الفلاكس يتفاعل مع الحرارة بحيث يكون يعني ككريمة يعني هو، ولكن عندما يتعرض للحرارة يصبح سائل. فسوف أعمل هذه التجربة. ندهن فلاكس هنا ونرى إن شاء الله يكون خير. تابعوا. حتى الاي سي ربما يكون حتى الاي سي به، لان هذا الاي سي يوجد به حتى هو مكثفات داخليه، ربما مكثف داخلي في داخله يعني عمل قصر. اذا على هذا الشكل الان سأوصل الكهرباء. سوف نلاحظ هنا يا اصدقائي ان يتغير شيء. بسم الله. شغلت الان الكهرباء، وصلت الكهرباء. رأيتم يا أصدقائي ماذا حصل؟ رأيتم؟ الفلاكس في هذه النقطة يعني داب، وأيضا في الاي سي. سوف أعيد مرة أخرى لكي تستوعبوا الأمر جيدا. ندهن هنا. أشغل من جديد. بسم الله. رأيتم؟ هذه المكثفة هنا والاي سي. الآن سوف أقوم برفع هذه المكثفة هذه. سوف أزيل هذه المكثفة هذه ونرى. جيد. الآن سأفحص هل بقي القصر مازال موجود أم تنحى. الآن يعطي قراءة بدل القصر، بدل الجرس. إذا لقد تنحى القصر، بمعنى هذه المكثفة هذه هي سبب القصر. هذه لنفحصها.
رأيتم؟ إذن هي سبب القصر. سأستبدلها الآن بواحدة أخرى تكون بنفس الحجم واللون، ونجرب إن شاء الله يكون خير. وسوف أزيل حتى هذه، وأركب بدلها واحدة أخرى، لأنه هادو جاءوا يعني مركبين على التوازي، فهما لهم نفس القيمة. إذن على هذا الشكل سأنظف هذا المكان. جيد. الآن سأقوم بالتجريب. أشغل التلفاز، نضع المالتيمتر هنا. إذن سأشغل بسم الله. رأيتم الآن ظهرت 1.2 فولت، وهي الآن بقيت مستقرة. إذا لنرى 3.3 فولت، أكيد حتى هي سوف تبقى موجودة. هي 3.3 فولت. إذا هنا نرى هنا هي 31 فولت. الوضع الآن عادي. لنرى الصورة بسم الله. الآن موجود صورة. هي إذا كما تلاحظون يا أصدقائي، هي الآن التلفاز شغال بشكل جيد. إذا سأوضح نقطة قبل أن أختم الفيديو. إذا ذلك المحول دي سي تو دي سي أو ذلك الاي سي لما يفصل؟ إذا تتساءلون تقولون القصر كان في خط 1.15 فولت، إذا ما بالها الجهود الأخرى لما يعني تفصل؟ هذا لأن ذلك الاي سي به دائرة، مدموج فيه دائرة ما يسمى بالشورت سيركت بروتكشن، الحماية ضد من القصر. إذا عندما يكون مكون إلكتروني به قصر، فأوتوماتيكيا الاي سي يفصل الجهود. وأيضا يكون به حتى ما يسمى overload protection، يعني عندما يكون حمل زائد على الاي سي أو في جهد معين يغذي مكون معين، ذلك المكون يقع به خلل وهو لا يعمل القصر يعني كلي، فقط يعمل يصبح كمقاومة، وتلك المقاومة يعني تكون حمل زائد على الاي سي، وهذه العملية تسمى الاوفرلود بروتكشن، الحماية من الحمل الزائد أو السحب الزائد. إذا أصدقائي نأتي لنهاية الفيديو. أتمنى هذا الفيديو أن يفيدكم ويعجبكم، وإلى الفيديو المقبل، مع السلامة.